السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أيها المتابعون الكرام من مكة المكرمة. اليوم بإذن الله تعالى نتجه إلى عرفة لنتعرف فيها على أبرز المعالم وعلى منطقة عرفة وعلى جبل عرفة وعلى حدود عرفة التي يقف بها الحجيج في هذا اليوم المبارك وهو يوم 9 من ذي الحجة. والوقوف بعرفة ركن من الأركان لا يتم الحج إلا به. كونوا معي الآن دقائق وأكون في عرفة بإذن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الآن أنا على مشارف حدود عرفات، وبداية عرفات تبدأ من داخل الحدود عند اللوح الصفراء، يعني اللوح الصفراء يجب الوقوف ما بين البداية والنهاية. والوقوف بعرفة هو ركن من أركان الحج لا يتم الحج إلا به. فالنبي عليه الصلاة والسلام وقف داخل حدود عرفة وقال: وقفت ها هنا وعرفة كلها موقف، بمعنى أن الحاج يجب عليه أن يقف داخل الحدود من البداية للنهاية. فانتبه من وجود اللوحات، وجود لوحة بداية عرفة، In 600 meters, sharp left. بداية عرفة. وانتبه من جبل عرفات أو ما اشتهر حاليا باسم جبل الرحمة. هو جبل ارتفاعه 300 متر تقريبا، والشخص الذي في الأعلى طوله حوالي 7 أمتار. والحاج لا يشرع أن يشق على نفسه بالصعود إلى الجبل، لأن النبي عليه الصلاة والسلام وقف داخل الحدود، لم يصعد النبي عليه الصلاة والسلام إلى الجبل. وليس من السنة أن يشق الإنسان على نفسه بالصعود لهذا الجبل في تحت حرارة الشمس ويزاحم الحجيج بالصعود. هذا هو الجبل، جبل الرحمة، وهو داخل حدود عرفات. هذه المنطقة أيضا المحيطة بالجبل. كل هذه المنطقة أثناء الحج تكون مزدحمة. الآن نصعد إلى الجبل، جبل عرفات أو مشهور حاليا باسم جبل الرحمة. طبعا في سلالم مخصصة للصعود. نصعد إلى أعلى القمة إن شاء الله. هنا أنا في أعلى قمة جبل عرفات أو مشهور حاليا باسم جبل الرحمة، وتظهر منطقة عرفات بالكامل. تظهر حدود عرفات، وأيضا الشاخص طوله 7 متر. هذه منطقة عرفات بالكامل أسفل الجبل. طبعا منطقة محيطة بالأشجار، وأيضا واضح فيها يعني وجود دورات مياه، وجود الخدمات الأخرى. سبحان الله، يعني هذا المكان يوم واحد في السنة فقط يكون مزدحم. طبعا من ضمن الأشياء الجميلة أن هم وضعوا هنا لافتات على هذا الشخص تبين بعض أخطاء الحجاج بعدة لغات، باللغة الأردو واللغة الإنجليزية والعربية واللغة الهندية. يطير ليجلو الجوى ويهوي ليذهب عنه الأنين. هنا بيت ربي بخير البقاع، هنا الروح تسمو بخفض الجبين. بناك الخليل بأمر الإله، فأنت الحرام وأنت الأمين. في المكان وجود مستشفى جبل الرحمة، وجود دورات مياه. أيضا في جميع المواقع في عرفات متواجد خريطة تبين للحجاج أين موقعهم. يعني هذه لوحات خرائط إرشادية. يعني صراحة خدمات ما شاء الله تبارك الله متميزة جدا في المكان، وحتى المكان يعني في نظافة مستمرة، سواء في عرفات بكامل عرفات أو في منطقة جبل عرفات. منطقة هنا فيها خدمات ونظافة طوال العام، يعني لا تكاد تجد ورقة في الشوارع المحيطة بالمكان. مسجد نمرة، وهو المسجد الذي تقام فيه صلاة خطبة عرفة. طبعا المسجد مسجد يعني كبير جدا. كل هذا هو مسجد نمرة.
جزء منه يقع داخل حدود عرفة وجزء منه يقع خارج الحد. يعني هذا الجزء، كل هذا الجزء لو لاحظنا هناك لوحة إلى لوحة بداية عرفات. هذا الجزء بالتحديد من مقابل بوابة 7 إلى النهاية هذا كله خارج الحد، كل هذه المنطقة خارج حدود عرفة. يعني لا يشرع للحاج أن يجلس في هذه المنطقة. ومن قبل بوابة 7، بوابة رقم 7 حتى النهاية، هذه المنطقة كل هذه المنطقة داخل حدود عرفات. هذا هو مسجد نبوي، طبعا له جزء خلفي أيضا ولا تقام فيه الصلاة حاليا. الآن بمشيئة الله تعالى أغادر جبل عرفات وأتجه إلى مزدلفة وإلى منى. ومزدلفة بعد الوقوف في عرفات يتجه الحاج إلى مزدلفة للمبيت بها. بعد غروب شمس يوم عرفة يتجه الحاج إلى مزدلفة ليصلي بها المغرب والعشاء جمع تأخير، ويبيت في مزدلفة إلى شروق الشمس، ثم يتجه بعد ذلك مزدلفة لرمي جمرة العقبة الكبرى. الآن نتجه إلى يطير ليجلو الجوى ويهوي ليذهب عنه الأنين. هنا بيت ربي بخير البقاع، هنا الروح تسمو بخفض الجبين. بناك الخليل بأمر الإله، فأنت الحرام وأنت الأمين. ويهناك أن قد رأيت الحبيب إمام الهدى سيد المرسلين. فكم عشت أنسا بأطيافه، وكم نلت فضلا بتلك اليمين. بحبك يا قبلة العالمين ترنم قلبي وزاد الحنين إليك يطير. أنا الآن على حدود مزدلفة. من بداية اللوحة هنا تكون بداية مزدلفة. طبعا اللوحة غير ظاهرة بشكل كامل، ولكن على كل حال هو مكتوب بداية مزدلفة، يعني اللوحة لونها باللون الموف تقريبا. بداية من الحد يصبح هذه المنطقة، كل هذه المنطقة يجوز للحاج الجلوس فيها والمسجد. كل هذه المنطقة هي منطقة مزدلفة حتى تأتي لوحة نهاية مزدلفة. طبعا في المنطقة في الأسفل هنا تقام المخيمات للحجاج. هذه المنطقة في الأسفل، المشكلة أن ضوء الشمس عاكس في الكاميرا. في هذه المنطقة في الأسفل، كل هذه المنطقة داخل هذه المنطقة تقام المخيمات. طبعا هذه المنطقة تخصص فقط شوارع أيام الحج. أيضا داخل هذا السياج تقام مخيمات للحجيج داخل هذه المناطق كلها. طبعا كل هذه الطرق تكون فقط مخصصة للمشاة وأيضا لعربات طوارئ الشرطة والإسعاف والدفاع المدني، لكن لا يسمح إطلاقا بدخول المركبات الصغيرة في هذه الأماكن، وأيضا للحافلات الحجيج، ولكن لا يسمح لهم بالوقوف يعني والانتظار. طبعا يعني الشوارع ضيقة يعني تسمح فقط للحجيج بالمسير حتى لا يحدث ازدحام. كل هذه المنطقة هي مزدلفة، كل هذه المنطقة. طبعا كما نلاحظ يعني وجود دورات المياه بكثرة، يعني هذه من ضمن الخدمات الممتازة جدا. وأيضا موجود مستشفى وموجود عدة خدمات أيضا داخل المزدلفة. داخل هذه مناطق السياج كلها تقام مخيمات على اليمين وعلى اليسار. يطير ليجلو الجوى ويهوي ليذهب عنه الأنين. هنا بيت ربي بخير البقاع، هنا الروح تسمو بخفض الجبين. بناك الخليل بأمر الإله، فأنت الحرام وأنت الأمين. ويهناك أن قد رأيت الحبيب إمام الهدى سيد المرسلين.
فكم عشت أنسا بأطيافه، وكم نلت فضلا بتلك اليمين، بحبك يا قبلة العالمين. داخل حدود منى، ومنى طبعا تحتوي على مخيمات الحجيج، أيضا لها حدود بداية ونهاية. والحاج يبيت في منى بعد رمي جمرة العقبة الكبرى، وأيضا من السنة أن يبيت يوم الثامن قبل يوم عرفة، يبيت أيضا في منى. وطبعا دوت مثلا مثال من أمثلة المخيمات الموجودة. تكون طبعا كل هذه المنطقة مفروشة يعني السجاجيد. هذا مثلا مخيم من المخيمات، الآن طبعا يعني غير مفروش، ولكن أيام الحج يكون مجهز بشكل كامل بأجهزة التكييف موجودة، وبالسجاد والفرش يكون هنا في هذه المنطقة، وتغطى هذه المنطقة أيضا. كل هذه المخيمات، هذا شكل المخيمات طبعا موضوعة بشكل مؤمن بشكل كامل، بأنظمة حريق وأنظمة سلامة كاملة داخل هذه المخيمات. وهذه منطقة الجمرات، شكل منطقة الجمرات من الخارج. تحتوي على 5 أدوار كما هو موضح في الصورة. هذه منطقة الجمرات في الأعلى كما نجد في الصورة، هذا المبنى، ويحتوي على سلالم كهربائية. سلالم كهربائية مدخلها في هذه المباني على شكل اسطوانة. هذه مخيمات أيضا في منى. هذه الجمرات، منطقة الجمرات كما نراها بشكل كامل هنا. هذا مدخل السلالم الكهربائية، هذا المكان، وهذه مخيمات. وتعتبر هذه المنطقة هي نهاية وبداية في هذا المكان. هو بداية الجمرات من ناحية شارع الحج، ونهاية أيضا من ناحية القادم إلى متجه إلى شارع الحج. هنا بداية ونهاية. الذي أمامنا هو جبل غار حراء، أو ما يسمى حاليا بجبل النور. الجبل الذي في الأعلى، في أعلى قمة الجبل هو غار حراء الذي بإذن الله الآن أتجه إلى المدينة المنورة، وفيها نستعرض المعالم السياحية والأثرية الموجودة في المدينة، منها المسجد النبوي، ثم نصلي في الروضة الشريفة، ونتجه إلى قبر النبي عليه الصلاة والسلام للسلام عليه. وبعد ذلك نتجه إلى مقبرة البقيع التي دفن فيها الصحابة رضوان الله عليهم. وبعد ذلك بعد مقبرة البقيع نتجه إلى مسجد الغمامة ومسجد أبي بكر الصديق لنستعرض المعالم الأثرية هناك. وأيضا نتجه إلى جبل أحد ومسجد القبلتين ومعالم أثرية أخرى في المدينة المنورة. كونوا معنا. بسم الله، توكلنا على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. النبي عليه الصلاة والسلام حث على شد الرحال إلى 3 مساجد فقط، إلى المسجد الحرام والمسجد النبوي والمسجد الأقصى. أما شد الرحال إلى غير ذلك من المساجد فهذا غير مشروع، ومن الأمور المبتدعة التي نهى عنها النبي عليه الصلاة والسلام. فلا يقصد مسجد لشد الرحال إليه والسفر إليه إلا 3 مساجد فقط كما قلنا. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا ومن جميع المسلمين صالح الأعمال. الصلاة في المسجد النبوي لها أجر عظيم عند الله سبحانه وتعالى، وأيضا المسجد الحرام والمسجد الأقصى. فهذه الصلاة في هذه المساجد لها فضل عظيم عند الله سبحانه وتعالى عن غيرها من المساجد. الآن أنا في مكة المكرمة، وبعد قليل إن شاء الله أخرج على طريق المدينة. والمسافة من مكة المكرمة إلى المدينة حوالي 450 كيلو أو أقل من ذلك بقليل، يعني تستغرق الرحلة 4 ساعات. الآن أصبحنا يعني نذهب إلى هذه الأماكن بالسيارات وبالطائرات. النبي عليه الصلاة والسلام قطع هذه المسافة في الهجرة كاملة على قدميه الشريفة صلى الله عليه وسلم من أجل تبليغ الرسالة التي وصلت إلينا هذه الأيام، وانتشر الإسلام في ربوع الكرة الأرضية. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يصلي على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الآن بإذن الله تعالى نبدأ الرحلة ونتجه إلى المدينة المنورة، وبعد ذلك نذهب
إلى المسجد النبوي. جرح في سبيلك وانبرى، صلوا على المختار أحمد إنه أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. يا ربي صل على النبي محمد، ما شج جرح في سبيلك وانبرى، صلوا على المختار أحمد إنه أزكى الأنام. أغلب المعتمرين والزوار في هذا الوقت بين العصر والمغرب بيخرجوا للصلاة في مسجد قباء، أو إن هم يخرجوا للغداء ثم يعودون مرة أخرى صلاة المغرب. بعضهم بيكون صائم وتقام يعني زي موائد إفطار خفيفة صلاة المغرب في المسجد النبوي من فاعلين خير، مثلا يوزعوا لبن، زبادي، خبز، تمر بعد صلاة المغرب. والآن بعد انتهاء صلاة العصر زي ما قلنا أغلب الناس بتغادر ثم يعودون مرة أخرى وإلى صلاة المغرب إلى صلاة العشاء. هذه الروضة الشريفة، والنبي عليه الصلاة والسلام قال: ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة. والصحيح هي ما بين بيتي ومنبري، وليس ما بين قبري ومنبري كما يروج بعض الفرق مثل الصوفية وغيرهم. فالفضل ما بين البيت والمنبر. هذا منبر رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه الصلاة والسلام، وهذا هو بيت النبي عليه الصلاة والسلام. هذه هي الحجرات. ودفن النبي عليه الصلاة والسلام وأبي بكر وعمر رضي الله عنهما في هذا المكان، وهذه حجرات النبي عليه الصلاة والسلام. المكان الأخضر هي الحجرات، وهذه هي الروضة الشريفة داخل. هنا حجرات النبي عليه الصلاة والسلام، ولم يدفن في هذا المكان بل دفن في المربع الذي يليه، مكتوب على القبر: محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا يشرع التمسح بالقبر ولا بالدعاء أمام القبر أو بالصلاة أمامه، بل يشرع فقط السلام على النبي عليه الصلاة والسلام والسلام على الصحابة أبي بكر وعمر رضي الله عنهما. هنا دفن النبي عليه الصلاة والسلام. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أشهد أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة. ثم السلام على أبي بكر رضي الله عنه وعمر رضي الله عنه. بعد أن صلينا في الروضة الشريفة وسلمنا على النبي عليه الصلاة والسلام وعن الصحابة، نأتي إلى مقبرة البقيع. وهذه المقبرة تقع بالمقربة من المسجد النبوي على بعد خطوات يعني من باب السلام. وفيها دفن مجموعة من الصحابة رضوان الله عليهم، وأيضا يدفن فيها عوام المسلمين، ويصلى على عوام المسلمين في الحرم النبوي ثم يدفنون في هذه المقبرة. ولا يشرع في هذه المقبرة إلا فقط الاتعاظ والدعاء للأموات والسلام عليهم. ولا يشرع أن تقام أي بدع أخرى في هذه المقبرة من التمسح بالقبور أو بالتوسل بها أو بالدعاء والتضرع إليها. هذه المقبرة يعني مقبرة يعني على مساحة واسعة جدا. والزيارة في مقبرة البقيع هي للرجال فقط وليست للنساء، لأن النبي عليه الصلاة والسلام نهى عن زيارة النساء للمقابر، فقال صلى الله عليه وسلم: لعن الله زوارات القبور. فيجب على المرأة أن تمتثل لأمر النبي عليه الصلاة والسلام في هذا. وهم أيضا يعني جزاهم الله خير يمنعون دخول النساء لهذه المقبرة، لما يحدث طبعا يعني من أي امرأة قد تلطم أو قد تصرخ إلى غير ذلك عند زيارة المقابر. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتغمد هؤلاء جميعا بواسع رحمته، وأن يرحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرحمهم برحمته رب العالمين. من الأشياء المميزة في مقبرة البقيع أن قبور الصحابة لا تميز بعلامة معينة أو بلافتة أو بغير ذلك، منعا لتوسل يعني الجهلاء من الناس بهذه المقابر وبالتمسح بها أو بدعاء هذه القبور التي لا تنفع ولا تضر
فالله سبحانه وتعالى هو النافع والضار. رضي الله عن الصحابة أجمعين. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم افتح لي أبواب الرحمة. هذا المسجد من الداخل. لا لن يضرك شتمهم وسبابهم، والله جل جلاله قد طهرا. فاسأل صفاء البحر ماذا ضره، كلب مشى في شطه وتعثرا، كلب مشى في شطه وتعثرا. صلى عليك الله يا خير الورى، تعداد حبات الرمال وأكثرا. صلى عليك الله ما غيث هما، فوق السهول وبالجبال وبالقرى، فوق السهول وبالجبال وبالقرى. صلى عليك الله في عليائه، ما صاح داع للأذان وكبرا. يا رب صل على النبي وآله، ما فاض نبع بالجداول أو جرى. صلى عليك الله في عليائه، ما صاح داع للأذان وكبرا. يا رب صل على النبي وآله، ما فاض نبع بالجداول أو جرى. يا رب صل على النبي محمد، ما شج جرح في سبيلك وانبرى. صلوا على المختار أحمد، إنه أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. يا رب صل على النبي محمد، ما شج جرح في سبيلك وانبرى. صلوا على المختار أحمد، إنه أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى، أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. صلى عليك الله يا خير الورى، تعداد حبات الرمال وأكثرا. مسجد القبلتين بالمدينة المنورة. وسبب التسمية في ذلك أن النبي عليه الصلاة والسلام بعدما هاجر إلى المدينة جلس فترة طويلة يصلي باتجاه المسجد الأقصى، كانت القبلة إلى المسجد الأقصى. ثم لما نزل الوحي عن النبي عليه الصلاة والسلام بتغيير القبلة إلى الكعبة المشرفة، أتى مناد من الناس إلى المصلين أثناء صلاة العصر في هذا المسجد، وأيضا كان يسمى مسجد بنو سلمة، فنادى فيهم أن القبلة قد تحولت إلى الكعبة المشرفة، فسمي هذا المسجد بمسجد القبلتين. لم أقف على أي حديث يبين أن الصلاة في مسجد القبلتين لها فضل مخصوص عن بقية المساجد، ولكن هو مسجد مثل بقية المساجد، بعكس المسجد الحرام والمسجد النبوي الذي خصص فيهم الفضل، وأيضا المسجد الأقصى الذي ورد فيه فضل كبير في الصلاة فيه. أنا الآن في منطقة أحد، هذه ساحة المعركة، يعني هذه المنطقة هي الساحة التي حدثت فيها معركة أحد بين النبي عليه الصلاة والسلام وبين المشركين. وهناك الجبل الضخم، هذا هو جبل أحد، وهذه مقبرة الشهداء. وهذا الجبل الصغير هو جبل الرماة، هو الجبل الذي التف فيه حوله خالد بن الوليد رضي الله عنه وأرضاه في المعركة وقاتل المسلمين. كان خالد بن الوليد آنذاك على الشرك. هذا هو الجبل، جبل الرماة.
الآن نصعد على جبل الرماة، وهو جبل الرماة هو الجبل الذي أمر النبي عليه الصلاة والسلام الصحابة والمسلمين أثناء المعركة بالصمود وعدم النزول من عليه مهما كانت الأسباب. ولكن للأسف يعني بأن الرماة الذين كانوا على الجبل خالفوا تعليمات النبي عليه الصلاة والسلام ونزلوا من على هذا الجبل إلى ساحة المعركة ظنا منهم أن المسلمين قد انتصروا وانتهى الأمر، إلى أن التف خالد بن الوليد رضي الله عنه وأرضاه من خلف الجبل من هذه المنطقة. وكان خالد بن الوليد آنذاك على الشرك، لم يكن قد أسلم، وقام بالصعود على هذا الجبل وقاموا برشق المسلمين بالسهام وبالنبال حتى أحدثوا مقتلة عظيمة جدا بالمسلمين في ساحة المعركة، وانقلب الحال من الانتصار أو شبه الانتصار إلى الهزيمة، إلى الهزيمة التي حلت بالمسلمين. في هذا الجامع هو جامع سيد الشهداء حمزة، ولكن هو مسجد حديث لم يكن موجود على عهد النبي عليه الصلاة والسلام ولا الصحابة، بني في هذا المكان للصلاة. وكما نرى من على جبل الرماة جبل أحد، يعني طبعا هو غير ظاهر بشكل كامل بسبب الظلام، ولكن جبل أحد يمتد بالعرض، يعني كل هذه المنطقة في الخلف جبل أحد، جبل عظيم جدا. النبي عليه الصلاة والسلام قال هو جبل نحبه ويحبنا. هذا الجبل هو جبل ضخم جدا، يعني لو بالنهار كان التصوير فالصورة تكون أوضح من ذلك بكثير. فالجبل هو ممتد بشكل عرضي. داخل هذه المقبرة هي مقبرة شهداء أحد، جميع الصحابة الذين استشهدوا في هذه المعركة دفنوا في هذا المكان رضي الله عنهم وأرضاهم، ومنهم حمزة بن عبد المطلب رضي الله عنه وأرضاه دفن أيضا في هذه المقبرة. فرضي الله عن الصحابة أجمعين، ولعن الله من أبغضهم وسبهم وشتمهم واتهمهم في أعراضهم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يلحقنا بهم على خير أجمعين. يا خير الورى تعدد حبات الرمال وأكثرا، صلى عليك الله ما غيث هما فوق السهول. هذه المنطقة هي منطقة الخندق التي حدثت فيها غزوة الأحزاب ما بين النبي عليه الصلاة والسلام وبين المشركين وأحزابهم ممن تحزبوا معهم من اليهود وغيرهم. ففي هذه المنطقة اقترح سلمان الفارسي رضي الله عنه وارضاه على النبي عليه الصلاة والسلام أن يحفروا خندق ما بينهم وبين المشركين في هذه المنطقة. هذه منطقة الخندق، وهنا جامع الخندق، هذا الجامع الكبير. ولكن أيضا جامع الخندق هو جامع مثل أي جامع من الجوامع الأخرى، ليست له ميزة محددة في الصلاة فيه مثل المسجد الحرام والنبوي والأقصى. هذا هو الجامع، جامع الخندق، مكتوب تأسس عام 1428 من الهجرة، يعني يعتبر مسجد حديث أيضا، تأسيسه تأسيس حديث. وطئ الثرى يا ربي صل على النبي محمد، ما شج جرح في سبيلك وانبرى، صلوا على المختار أحمد إنه أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى، أزكى الأنام وخير. جامع الغمامة هو آخر موضع من المواضع التي صلى فيها النبي عليه الصلاة والسلام العيد، وحاليا هو من المساجد الأثرية ولا تقام فيه الصلاة لقربه من المسجد النبوي، يعني المسجد النبوي إلى جهة اليمين، وهو بعد المسجد النبوي بخطوات قليلة جدا. هذه صورة قريبة من مسجد الغمامة، وهو موضع من المواضع التي صلى فيها النبي عليه الصلاة والسلام صلاة العيد، وبعد ذلك بدأ النبي عليه الصلاة والسلام يصلي في المسجد النبوي، والمسجد النبوي هذا هو اتجاه، في هذا الاتجاه. حاليا المسجد كما قلنا هو مسجد أثري لا تصلى فيه، لا تقام فيه أي صلاة. ما صاح داع للأذان وكبرا، يا رب صل على النبي وآله، ما فاض نبع بالجداول أو جرى. يا رب صل على النبي محمد،
ما شج جرح في سبيلك وانبرى. صلوا على المختار أحمد إنه. يلي مسجد الغمامة مسجد أبي بكر الصديق رضي الله عنه. وفي الحقيقة بأن هذا المسجد لم يكن مبني في عهد أبي بكر الصديق، ولكن النبي عليه الصلاة والسلام صلى في هذا الموضع أيضا صلاة العيد، وصلى أبو بكر رضي الله عنه في خلافته صلاة العيد في هذا الموضع. ومن سمى هذه التسمية هو الخليفة الراشد عمر بن عبد العزيز رضي الله عنه وأرضاه. ففي ولاية عمر بن عبد العزيز المدينة أطلق هذا المسمى على هذا المسجد وبناه، ثم جدد في عهد الدولة العثمانية، ثم جدد مرة أخرى في عهد الدولة السعودية. وهذه الكتابة على المسجد هي كتابة عثمانية. هنا لعلها تكون واضحة في الصورة مسجد أبي بكر الصديق، وهو يبعد عن الغمامة عدة خطوات أيضا، وهنا عن المسجد النبوي. هذه صور أيضا لمسجد أبي بكر الصديق. حي على